ببوزيتيف التحساسبة صلل تخوني صلل كون أي تخلني خا أي تجبرني خا سخود قطري خا نسخد خمتي خي سخد قلعي خي سخ خمزي خي قال إذا زرباتات كاب أمرهم أرحقوه ببوزيتيف التحساسبة أملوه صلولات كون خا صلالي يصبو كل جزء خجبري بمبال صلول كون يخلي بمبال صلل تخوني تتصللي انتي نعخ زحزك انتي زعقتك والحدا نقر يلان نابنت بك انا خو طعنا يبلين بك انا خو خمزيدو انا بك اصغور هلن دو انتي دو غله كنغركا ستيفن هوكين ودي 10 عمت كله بحمام تطغي كبيد حمام اغارو زلمس اداو زلمس بقى كمزيا إلو نخنبر بقى خمزيا እንዳበለ نخنبر ዝገበሮ ከቢድ ሕማሚ ተጠቂዑ በቃ ኦሮማይ ክትሞት ይኻውን ተባሂሉ ነይሩ ወዲ 10 ዓመት ኮሎ ክትሞት ይኻ ተባሂሉ ግን ወዲ 70 ገለን ዓመት ይሞቱ ሓንቲ ክቆጻጸራ ዝኽእል ዝነበረት ኣእምሮ ያ ሓንጎሉ ኢዱ ክቆጻጸራ አይክልን እግሩ ክቆጻጸራ አይክልኒ ሰንኪልዩ ለሚስዩ ኣብ ዊልቸር ተቐሚጡ ዝኸይድ ከምዚያ زخصادو خمزيا ولا حنتي نختريو خمانسي منصر كمان نخجبرسي زمچ ገጽ አይነበረው بتعمي كبيد حمامي نيرو اب كمز عينت كونتات كوينو ግን نعالمنا ادماساون ساينساون فتحت همصيلا نساينس بقليل منجدي نخنردو غيرنا مني اذا خمزيا زبللو مسباي كقصاصورو زيكل كل اكلاتو حنت كقصاصرا زخل زنبره اموريا نخزارب كمان يخبدو نخوحت نخزارب قال زخبدو سبي كاو زخف حمامالو قلنا ز عالم زيا عبلو تمصي لا خيدو مالتي تعويتو نمنتاي تامرو ببوزيتيف ثينكين اصليلوا تصليلو أنا ببوزيتيف ثينكين صلولي بك قوم يخاختو زلك قال أنا ود دخاي أنا ود هاجر السبي أنا مهاي ميدو أنا خمزي قال أيتبل تتصاقمات فلوتو identify قبرو أفلوتو نهبو قلنا أخذ عكتك حيلي يلن انت دقا أو انت وتحساس بالك زخون حيلخ حزك هيكلني بزحات كورينا هنا انتربرنرات دك هاجر سب دك دخاتات قال ملرينا هنا ابزلع على درجه زبوص كعكتك زخل حيل يلن اشون كايدو انتربرنر كتكون مرحنا هاجر وين كتكون تخليخه اذن ذا هاجر زي از مرحه زلو چو زبلو ود هاجر سبي چو زبلو ود دخه مدخدخي ግን በቃ ይመርሐሉ ነዛ ሀገር በምንታይ the power of positive thinking በትንሱ ዝሐስቦ ዝነበር አወንታው ተሐሳስባ ብዛዕባ ነፍሱ ጽሉል ስለዝኾነ ፖለቲካው መለኻኸቱ ገለመለ አይኮና ንዛረብ ዘለና ብዛዕባ ትናይ ውልቂ ህይወቱ ኢና እዚ ገዛ ናይ ፖለቲካ አይኮና እንታዩ ፖለቲኩ ገለመለ አይኮንኩ ዝዛረብ ዘለኹ كحرقكان كحقسكان خلي بوليتيكو او ايكونا نزارب زلنا بزعبا ناي ولقي هوتو جن كاب چو زبل دخا بيتسب كاب هاجرسب مصيو نزوم دق ختماينا زبلو سبات يمرحم الله مرح خوينو كمتن لعلي بوزيتيف تينكر እሱ ከምዝብሎ ወዲ 7 ዓመት ኮልኹ ኣደይ ንጉስ ክትከውን ኢኻ ኢላትኒ ይዝብል ነዚ ዘረባ ዝኻ በቃ خدቅስ ብዛዕቡ ይحسብ ክትስብ ብዛዕቡ ይحسብ ወዲ 50 ዓመት ኮይኑ ሳይርስዖን ኢነት ዘረባ ኩሉ ግዜ ብዛዕቡ ይበቃ ዘስተንትን ኣነ ንጉስ ክኸውን
حجي أديو أفتوانتي بزعبان نجوس قال يتفلت برايم مينستر قال يتفلتني حجي نسو بقى أنا برايم مينستر كوني مخنياتو أدي نجوس كتكوني خا إلى تنندابلي كل جزين أمور زؤمنون يرو شجر نيرو ودها جرسبي دخايو وتادر كويني تقصيرو وتادر زخون مبزحتي جزي بدلاي زاتو تخوين وتادر أبي إثيوبيا دخا مدخ طرحي مسعابي ودي عسران قالن عمت مسكوني ختم آخر جميرو نرواندا اللي يخمو حجي رواندا استلاخو وتادرات مبزحتي ما بزوانزي بقى منغست مميتن 30 شحدي قال هيبو تاخس غزيوم قال مليم ززورو اب غزي ملس توهيبوم ገንዘብ قال خستا نسو حدا خاباتو مينيرو ايكونن دو تاخس خزورسي اب رواندا كل عدل اغاطيمو ناي مرعه مسحانت صعدا تمرعو خيدكو خالي ግን بتي انا نغوس كخوني زبل اتحساسبا صلول سلازنبره he refused ايكون نيلو نابعدو تمليسو ترى وتادر كوينو كاب ترى وتادر تبغيسيو حجي قداماي مينستر كوينو زالو حجي ناي كالو سامبلات ممصخو ግን ደቃ ሀገረ ሰባት አይኮንም ናይ ካሉት አብነት ከይምጽ ደቃ ሀገረ ሰባት አይኮንም ደቃ ሀፍታማት መብዛሕትዮም ደቅ መሳፍንት ደቃ ሀፍታማት ኩሎም መራሕቲ ናይ ሓበሻ ገሊዮም ደቃ ሓደ ዓመት ከለው ስእልሎ መስደይታቶም ሕጂ ናይ መለስን ናይ ኢሳያስን ተሪኹሞ ደቃ ሓደ ዓመት ከለው ስእልታት አለዎም አፍጥዋን ተቀድም 7 ዓመት ስእልን ተዳስአሉ ነይሮም ኮይኖም እንደገና ትክስታዮም ካ ፍሉጥ ደቃ ሀፍታማት ሕጂ ናይ ነፍሲር መለስ ዜናዊ አደ ሀፍታም ከም ዝነበረት ኖርማል ተአመሻሽት አገለ መለኸማ ናፍት ስእልኽ ትሪኦ ትፈልኻ ወላ ናይ ኢሳያስ ሃይለ ማርያም ካ ወዲ ዶክተር ያመስለን ነዲዩ ደቃ ሀፍታማት መብዛሕትዮም ሕጂ እዚ ግን ወዲ ሃገረ ሰብ ክሳብ ዛ ሰዓት እዚያ ወዲ ሃገረ ሰብ ኢሎም ዝጸርፍዎ እንታይ ማለት ዲ ወዲ በሻሻ ክብልዎ ዝውዕሉ ሃገዮ ማለት ኮይ ሃገረ ሰብ የንኮ ዝብልዎ ዘሎ ግን ንሱ ጽሉል بፖዚቲቭ አተሐሳስባ ብዛዕባ ነፍሱ بፖዚቲቭ አተሐሳስባ ጽሉል ስለን ዝነበረ ፕራይም ሚኒስተር ኮይኑ ብዙሓት ጽሉላት ሰባት بፖዚቲቭ አተሐሳስባ ኣብዚ ለዓለ ደረጃ ይበጽሑ ኣይክእልኔ ኣይገብርኔ ኣነስ ከምዚ ክትብል ኮለኻ ኔጌቲቭ ክትመልኦ ኮለኻ ኣእምሮኻ ኣይትኽልኒ ኣይትገብርኒኻ ይኽእሌ ክገብር ኣነ ከምዚ ክትብል ኮለኻ ኸኣ ትገብር ምክንያቱ ፖዚቲቭ ነገራት ጥራሕ ስለትመልኦ ዘለኻ ሓንጎልካ ህልም ዝበልኪ ካብ ሃገረ ሰብ ኢኺ ህልም ዝበልኪ ጓልድኻ ኢኺ ፕሬዝዳንት ክትኮን ትኽእሊ ፕራይም ሚኒስተር ክትኮን ትኽእሊ ኢንቨስተር ክትኮን ትኽእሊ በቃ ኣነ ዝበለት አንተርፕረነር ክትኮን ትኽእሊ አበይ ዘሎት ጉዳይ አብዚ ዘሎት ጉዳይ ክትእምን ይለኪ ኩሉ ግዜ አነ ጂግናዬ አነ ዋዕሮዬ ክትብልለኪ ዘይክእሎ ነገር የለም ወላኳ ባክግራውንደይ አዝዩ ትሑት እንተኾነ አነ ግን ጂግናዬ ክትብልለኪ አነ ሓያል ክትብልለኪ ክገብሩ ክትብልለኪ the power of positive thinking نعاخي أفتت تدليو بوتا خبصحكيو